السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الإعدادي، النهاردة معادنا مع الدرس الثاني في الوحدة الأولى مع بعض. الدرس بيتكلم عن تضاريس قارة أفريقيا، الحركات الالتوائية والانكسارية والهضاب والجبال والسهول بتاعت قارة أفريقيا. الدرس الأول كان بيتكلم إيه هي قارة أفريقيا وإيه هي الكشوف الجغرافية ومين في الأول اللي اهتم بالكشوف الجغرافية. المصريين القدماء، بعد كده محمد علي، بعد كده العرب، بعد كده الأوروبيين، وعملوا إيه في أفريقيا وليه قسموها، والخريطة السياسية بتاعت أفريقيا، الدول الساحلية والدول الحبيسة. كل الكلام ده احنا شرحناه. لو ما اتفرجتش على الدرس ارجع اتفرج عليه، وبرضه اتفرج على فيديو الحل. النهارده هنتكلم عن مظاهر السطح بتاع قارة افريقيا، ويلا بينا نشوف الدرس الثاني بيتكلم عن ايه. معاك مستر محمد علاء، ويلا بينا. يلا بينا بسم الله. قالك اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم، مظاهر سطح قارة افريقيا. عوامل تشكيل سطح قارة افريقيا قال لك عندنا اتعرضت لعاملين، عوامل باطنيه، عوامل خارجيه. يبقى تاني انا مش فاهم حاجه، يقصد يقول لك ان سطح قاره افريقيا لما جاء اتشكل عن طريق عاملين، عوامل باطنيه يعني تحدث في باطن الارض، وعوامل خارجيه. طب العوامل الخارجيه اللي هي ايه؟ الله ينور عليك، التعريه. طب يا عم العوامل الباطنيه اللي هي الحركات الالتوائيه وكمان الانكساريه. يبقى الحركات الالتوائيه والانكساريه. طب تعالى بقى نشوف مع بعض ايه هي العوامل الباطنيه، او ما المقصود بالعوامل الباطنيه. قال لك ان العوامل الباطنيه هي العوامل التي تحدث في باطن الارض. طب زي ايه؟ بينقسم لحاجتين، عندك الحركات الالتوائيه وعندك الحركات الانكساريه. يبقى العوامل الباطنيه حركات التوائيه، حركات انكساريه. طب تعالى نعرف الحركات الالتوائيه. هي عباره عن حدوث ضغط داخل القشره الارضيه فتؤدي للارتفاع بعض اجزائها وانخفاض بعض اجزائها. مش فاهم يعني؟ يقصد يقول لك ان في باطن القشره الارضيه ان الارض من تحت مش ثابته، مش صلبه زي ما احنا شايفينها من بره. قال لك دي سائله، معادن منصهره على صخور. فبيبقى لما بيكون الضغط زايد قال لك ممكن مره واحده يحصل ارتفاع فيكون لي جبل، وممكن يحصل انخفاض فيكون لي منخفض. عشان كده بيقول لك هي عباره عن حدوث ضغط داخل اجزاء القشره الارضيه فتؤدي لارتفاع بعض الاجزاء وانخفاض بعض الاجزاء. طب النتيجه، ما النتائج المترتبه على الحركات الالتوائيه؟ تكوين سلاسل جبليه مرتفعه. تكوين سلاسل جبليه مرتفعه، او ممكن يقول لك تكوين الجبال الالتوائيه. يبقى تكوين الجبال الايه؟ الالتوائيه. دي الحركات الالتوائيه. طب انا عندي الحركات الانكساريه. قال لك ان الحركات الانكساريه نتيجه انكسار، باينه من اسمها. هو بيقول لك هم عباره عن صخرتين قدام بعض بيحتكوا في بعض، الصخره قويه بتقدر تكسر الصخره الضعيفه، فممكن تعمل لي جبال وممكن برضو تعمل لي منخفضات. فهي حركات اصابت الصخور الصلبه فتؤدي لارتفاع بعضها مكونا جبال زي جبال البحر الاحمر، وانخفاض بعضها مكونه بحار زي البحر الاحمر. خلي بالك ان الحركات الالتوائيه زي جبال اطلس، زي جبال اطلس دي حركات التوائيه. اما الجبال الانكساريه جبال البحر الاحمر دي لو عملت لي جبال ولو عملت لي منخفضات تعمل لي بحار. طب اخر حاجه معانا الثورات البركانيه. قال لك هو عباره عن بركان، هي عباره عن حته ضعيفه جدا من القشره الارضيه خرجت منها، قال لك عندنا الصخور والمعادن المنصهره فعملت لي شكل مخروطي اللي هو البركان. فيقول لك عندنا ادي الحته الضعيفه من القشره الارضيه اهي، وادي الحمم البركانيه اهي بيسموها اللافا. قال لك خرجت من القشره الارضيه فتؤدي ذلك لتكوين لاما جبال لاما هضاب. الجبال زي جبل كليمنجارو، طب والهضاب زي يقول لك عندنا هضاب زي هضبه الحبشه. يبقى خلي بالك ان الثورات البركانيه ادت لايه؟ قال لك للجبال، تكوين جبال وتكوين هضاب. جبال بركانيه زي جبل كليمنجارو، هضاب بركانيه زي هضبه الحبشه. طب تمام، تعال نكمل. قال لك عندنا العوامل الخارجيه. العوامل الخارجيه اللي عملت لي تشكيل سطح قاره افريقيا اللي هي حبيب قلبي التعريه. طب انا عندي كام نوع من التعريه؟ عندي تعريه هوائيه وتعريه مائيه. طب يعني ايه تعريه مائيه ويعني ايه تعريه هوائيه؟ التعريه المائيه هي نحت الميه للصخور.
نقلها وارسابها بتكون دلتاوات الانهار وكمان الشواطئ. تاني، هي نحت الميه للصخور، نقلها وارسابها، انا عايز اعرف ايه النتيجه بتاعتها، بتكون دلتاوات الانهار، يبقى بتعمل لي دلتا الانهار. ومش بس كده، دي لو كانت في الميه العذبه بتعمل لي دلتا الانهار، اما لو كانت في الميه المالحه بتعمل لي الشواطئ، بتعمل لي الشواطئ او اللي هي السواحل، يبقى بتعمل لي شواطئ او بتعمل لي سواحل. طب تعالى نتكلم عن التعرية الهوائية، برضو المرة دي هي نحت الرياح للصخور، يبقى هي نحت الرياح للصخور، نقلها وارسابها بتعمل لي حاجة اسمها الكثبان الرملية. يبقى تاني، نتيجة التعرية الهوائية الكثبان الرملية، نتيجة التعرية المائية لو في المية العذبة بتكون السهول الفيضية، لو ميه مالحه بتكون لي سهول ساحليه. واحنا قلنا ان الحركات الباطنيه حركات التوائيه وانكساريه بركانيه. الحركات الالتوائيه بتعمل لي جبال ومنخفضات زي جبال اطلس، طب الحركات الانكساريه زي جبال البحر الاحمر، ده لو عمل لي مرتفعات. طب لو عمل لي منخفضات البحر الاحمر. طب يا عم الثورات البركانيه جبل كليمنجارو، كينيا وكليمنجارو. وطبعا هضبه الحبشه دي اسمها جبال بركانيه، وعرفنا التعريه. طب تعالوا نعرف بقى مظاهر سطح قاره افريقيا. ادي قاره افريقيا، يلا بينا. قال لك عندنا بسم الله الرحمن الرحيم: شمالا البحر المتوسط، شرقا البحر الاحمر، غربا المحيط الاطلنطي. وخلي بالك ده خليج غينيا، وخلي بالك بالله عليك دي جزيره مدغشقر. وهنا ده في مضيق مهم جدا اسمه مضيق موزمبيق عشان ده بيجي في الاسئله. هنا ده مضيق باب المندب، هنا ده مضيق جبل طارق. طب حلو الكلام، ممكن نعرف بقى الجبال. قال لك عندك هنا جبال البحر الاحمر ودي جبال انكساريه، عندك جبال اطلس ودي جبال التوائيه. وخلي بالك بتنقسم لنوعين: اطلس التل، اطلس الصحراء. واعلى قمه جبليه جبل طبقال، واعلى قمه جبليه في البحر الاحمر جبل شايب البنات عشان تبقى حافظه كويس. وهضبه الحبشه خلي بالك دي هضبه بركانيه. جبل كينيا كليمنجارو برضو خلي بالك دي جبال بركانيه. طب حلو الكلام، يلا بينا بسم الله. قال لك عندنا الهضاب. تعال نعرف الاولا كده، احنا عرفنا فوق الجبال، تعال نعرف الهضاب. قال لك عندنا اولا الهضاب. ايه هضاب قاره افريقيا؟ قال لك عندها 3 هضاب: هضبه شمال افريقيا، هضبه الحبشه، هضبه البحيرات الاستوائيه، والهضبه الجنوبيه. عشان كده بيقول لك ان في افريقيا بيسودها المظهر الهضبي، يبقى بينتشر فيها المظهر الهضبي، زي هضبة شمال أفريقيا، زي هضبة الحبشة، زي هضبة البحيرات الاستوائية، وزي الهضبة الجنوبية. هضبة شمال أفريقيا موقعها تقع شمال القارة، بتمتد من البحر الأحمر شرقا حتى ساحل المحيط الأطلنطي. خلي بالك أكبر هضاب أفريقيا هي هضبة ايه؟ قال لك عندنا هضبة شمال افريقيا، دي خلي بالك اكبر الهضاب. طب حلو الكلام، تتميز بالايه؟ بالاتساع الكبير وبقلة الارتفاع وبالانحدار نحو الشمال. طب يا عم ماشي، طب ايه لك عندنا فوق هضبة شمال افريقيا فوقيها اشكال ايه من سطح الارض؟ قال لك فوقيها الصحراء الكبرى، خلي بالك، وفوقيها جبال زي جبل العوينات، فيها منخفضات زي منخفض قطارة، فيها العديد من الواحات زي واحة سيوة في مصر وواحة الجوف في ليبيا. يبقى مظاهر السطح بتاعت هضبة شمال افريقيا هي اكبر الهضاب. فوقيها ايه من اشكال سطح الارض؟ الصحراء الكبرى، عندها جبال زي جبل العوينات، عندها منخفضات زي منخفض قطارة، فيها العديد من الواحات زي واحة سيوة والجوف في ليبيا. قال لك عندنا هضبة الحبشة، الهضبة الأثيوبية، خلي بالك دي تقع شرق القارة. خلي بالك هضبة الحبشة هي هضبة أثيوبيا شرق القارة. خلي بالك دي المنابع الموسمية لنهر النيل، ده منبع موسمي لنهر النيل. قال لك طب تتميز بشدة الارتفاع. على فكرة أعلى هضاب القارة، أكبر هضاب القارة هضبة شمال أفريقيا، أعلى هضاب القارة هضبة الحبشة. يبقى تاني أعلى هضاب القارة هضبة الحبشة،
اكبر الهضاب هضبة افريقيا الشمالية. طب تتميز بايه هضبة الحبشة؟ بخصوبة التربة. طب ليه؟ بسبب الطفوح البركانية، مما ادى ذلك لقيام الزراعة ونشأة الحضارات القديمة. مش فاهم حاجة. قال لك ان هضبة الحبشة صالحة للزراعة، التربه خصبه. طب هي ليه التربه خصبه؟ بسبب الطفوح البركانيه. ايه الطفوح البركانيه دي؟ ان يقول لك ان كان في بركان طلع معادن، فالتربه شربت المعادن دي فاصبحت تربه خصبه، وطالما تربه خصبه اصبحت صالحه للزراعه. عشان كده ممكن يقول لك ان هضبه الحبشه ليها اهميه اقتصاديه. صح ولا غلط؟ صح. ليه؟ بتعمل يقول لك عندنا يسهل عليها قيام النشاط الزراعي، فنشأت الحضاره زي حضاره ايه؟ الاكسوم اللي هي موجوده في اثيوبيا، عشان ممكن ايه يرخم عليك في الامتحان. وتعتبر المنبع الموسمي لنهر النيل عشان بتسقط عليها الامطار، خلي بالك، الصيفيه. يبقى هي خلي بالك المنبع الموسمي لنهر النيل، الاهميه الاقتصاديه عشان هي منبع موسمي لنهر النيل. طب ليه منبع موسمي؟ بتسقط عليها الامطار الصيفيه. طب عندنا هضبة البحيرات الاستوائية، موقعها وسط القارة، بتمر بها دايرة الاستواء، عندها انحدار وعندها قمم قال لك الجبلية البركانية بها، وكثرة البحيرات العذبة زي بحيرة فيكتوريا. وخلي بالك ده المنبع الدائم لنهر النيل. خلي بالك من المعلومة دي بالله عليك. يبقى لو جه سألني عن المنبع الدائم لنهر النيل، هضبة البحيرات الاستوائية. المنبع الموسمي هضبة الحبشة. طب ليه منبع دائم؟ بسبب سقوط الأمطار طوال العام. بسبب سقوط الأمطار طوال العام. طب يا عم ماشي، عندنا الهضبة الجنوبية تقع جنوب القارة، تتميز بالانحدار، ويوجد بالجزء الشرقي منها الأخدود الأفريقي العظيم. الأخدود الأفريقي العظيم ده نتيجة الحركات، خلي بالك بالله عليك، الانكسارية، ويعتبر البحر الأحمر جزء منه. يبقى الأخدود الأفريقي العظيم ده من ضمن الحركات الانكسارية. حلو الكلام. قال لك عندنا، طب تعالى نتكلم عن الجبال. قال لك الجبال عندي نوعين من الجبال، عندي جبال التوائية، عندي جبال انكسارية. الجبال الالتوائية نشأت نتيجة الحركات الالتوائية زي جبل الكاب في الجنوب وجبال أطلس. طب تاني، جبل الكاب ده موجود فين؟ هنا. دي خلي بالك دي جبال التوائية. جبال أطلس هنا، وأعلى قمة جبلية احنا قلنا جبل طبقات، تقع في شمال غرب القارة. يبقى من ضمن الجبال الالتوائية اللي في قارة أفريقيا جبل الكاب، جبال أطلس، موقعها تمتد على الساحل الشمالي الغربي لقارة أفريقيا، شمالي غربي. طب بتمر بكام دولة جبال أطلس؟ ب3 دول، احفظهم كده، المغرب وتونس وكمان الجزائر. يبقى جبال أطلس بتمر بكام دولة؟ 3 دول، المغرب وتونس والجزائر. طب حلو الكلام. عندنا منها جزئين، أطلس التل وأطلس الصحراء. أطلس التل موجودة في الشمال، أطلس الصحراء موجودة في الجنوب، وسطها هضبة الشطوط. يبقى خلي بالك في النص كده في هضبة الشطوط، أطلس التل في الشمال، أطلس الصحراء في الجنوب، وسطها هضبة الشطوط. وأعلى قمة جبلية في جبال أطلس جبل طبقال، وخلي بالك جبل طبقال موجود في المغرب، أعلى قمة جبلية في جبال أطلس. يبقى يلا بينا. يبقى تاني، جبال أطلس بتتكون من كام سلسلة؟ سلسلتين. قال لك بكل بساطة، قال لك عندنا أطلس التل، أطلس الصحراء. أطلس التل في الشمال، أطلس الصحراء في الجنوب، أعلى قمة جبلية جبل طبقال. طب ما يلا بينا. قال لك عندنا الجبال الانكسارية، نشأت نتيجة الحركات الانكسارية زي جبال البحر الأحمر، موجودة فين؟ في شرق القارة. وخلي بالك بتمر في كام دولة البحر الأحمر؟ برضو في 3 دول، اللي هي مين؟ عندك مصر، عندك السودان، عندك إريتريا. يبقى بتمر في كام دولة؟ 3 دول. قال لك وأعلى قمة جبلية فيها شايب البنات، خلي بالك ده موجود في مصر، وتعد جزء من الأخدود الأفريقي العظيم. الجبال البركانية زي ما قلت لك، جبال كينيا، جبال داغرنسبرج، كينيا موجودة في وسط القارة، كينيا وكليمنجارو على فكرة. وجبال داغرنسبرج جنوب القارة، خلي بالك من الحاجات دي. وخلي بالك في برضو معانا الهضاب البركانية، لو احنا نفتكرها هتلاقيها فوق اهي.
الهضاب زي هضبة الحبشة هضبة بركانية، خلي بالك من الحاجات دي، وجبل كينيا وجبل كليمنجارو. الجبال دي جبال بركانية، خلي بالك من الحاجات دي بالله عليك. كينيا وكليمنجارو، الله ينور. جميل. قال لك جبال كليمنجارو موجودة في وسط القارة، وهي أعلى قمة جبلية في أفريقيا، خلي بالك من المعلومة دي برضه. يبقى خلي بالك كينيا جبال بركانية، كليمنجارو جبال بركانية، بس ممكن تركز معايا بس بالله عليك. جبل طوبقال هو موجود في المغرب، وأعلى قمم جبلية موجودة في أطلس. أما شايب البنات ده موجود في جبال البحر الأحمر، أعلى قمة جبلية في جبال البحر الأحمر. أما أعلى قمة جبلية في كل قارة أفريقيا جبل كليمنجارو. خلي بالك المعلومة دي مهمة قوي، أعلى قمة جبلية جبل كليمنجارو، وأكبر هضبة البحيرات، هضبة أفريقيا الشمالية. طب يا عم جميل، حلو الكلام ده قوي، تعالى نكمل مع بعض. الأهمية الاقتصادية لجبال أفريقيا. الجبل ليه أهمية؟ قال لك أهمية اقتصادية جدا. ايه الاهميه الاقتصاديه؟ ان في معظم السياح بيحبوا يزوروا الجبال، بيحبوا يتسلقوها، فبالتالي ليها اهميه سياحيه. وان معظم الجبال زي جبال البحر الاحمر فيها معادن، فالتعدين والصناعه. يبقى الجبال قال لك ممكن تساعدني في نشاط السياحه، وممكن تساعدني في التعدين والصناعه. طب جميل جدا. قال لك عندنا ده كده كان الجزء الاول معانا، اتكلمنا عن الجبال واتكلمنا عن الهضاب، واتكلمنا عن الحركات الالتوائيه والانكساريه، واتكلمنا عن الحركات الباطنيه الخارجيه اللي هي التعريه المائيه والهوائيه. المائيه بتعمل لي الدلتاوات والشواطئ، وطبعا الهوائيه بتعمل لي الكثبان الرمليه. كان معاك مستر محمد علاء، واياك تنسى الجزء الثاني اتفرج عليه، وما تنساش برضو فيديو الحل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.